حنصب شنو التشريب. نسيت. اول شي جيبي خبزات. تعال بس قرب. اليوم طبختنا تشريب لحم ابيض. فاول ما بنلش نشعل النار. عندي قطع لحم غنم. أول ما أبلش أحمسها على نار عالية. بدون أي دهن. أول شيء هذه تنحمس وبعدين طبعا شو احكي لكم، الطبخة طلعت ولا غلطة. ألم اللي يحب يجربها أنصح بيها. أي أحد يريد يجرب تشريب عراقي، تشريب مصلاوي همين مو عراقي. هنا ورا من حمس كل الزين، يعني هيك مثل صار محمص هيك على ذهبي. ابدي اشي احط له فلفل اسود كميه زينه، وفلفل اسود مطحون حسب الرغبه، يعني انتم شو ما تحبون، لان الفلفل الاسود شوي يودي ريحه الزفاره مال اللحم. هنا ورا ما حطينا الفلفل الاسود حمسناها همين شويه، وبعدين حطيت وراها ورق غار. الورق غار يعني 3-4 ورقات حسب الرغبة. أنا هذا كان عندي شوية مفتفت يعني، بس ماشي حاله. ورا ما حطيت ورق الغار همين أحمسه شوية. طبعا شنو هنا ما أحط دهن على الدهن مال لحم الغنم اللي موجود بيه. بعدين وراها أجي أحط ماي عادي. ماي ما أحب شوية أحط ماي مغلي، لا حطيته ماي عادي، ماي بوري يعني. وأقبغه، أخليه أترسه بماي كمية يعني زينة إلى أن يتغطى اللحم، وأقبغه أتركه. وكل شوية أتشيك إذا أكو هاي الوغفة هاي مال الزفارة أشيلها إلى أن استوى. هنا حطيت له كبابة شوية، كم وحدة هم تنطي طعم، وخليته إلى أن يستوي اللحم كل الزين. بعدين ورا ما استوى اللحم أجيب عندي 4 بصلايات ما أقطعها مثل ما هي. قبل هذا أحط ملح، لأنه طول ما استوى اللحم أقدر أحط الملح، بس قبلها لا، لأنه ما يستوي. أنا أعرف كلكم تعرفون الطبخون يعني، بس يعني وياكم. أني أجيب بصلايات صحيحة ما مقطعة حتى لأنه من تستوي رأسا راح تتفلش. وورا ما أحط البصل والهاي هم أقبغها، أخليها أسدها، أتركها تقريبا هيك ربع ساعة على النار. بعدين أجيب نومي بصرة اللي هو الليمون المجفف. أجيب 4 ليمونات وأزرفها، أسوي لها فتحات حتى تنطي النكهة تتغلغل بالطبخة. هاي حلوة، هاي تتغلغل بالطبخة وتنطي حموضة للتشريب.
قولوا لي ليش ما حطت له بهارات وما ادري شنو. هذا غير شكل، ذاك الاحمر، تشريب الاحمر ينحط له هالاشياء. هسه اخر شي احط له حمص. خليه يستوي. وحقول لكم سر المهنة، كل واحد بكيفه، اللي يريد يسويها يسويها. اجيب شوية مرقة بالحمص، زين. اللي يحب يريد يسوي المرقة شوية ثخينة، طحين شوية واخلطهم سوية. يعني وين احطهم؟ اشيلهم منه. اللي يريد يسوي هاي الخلطة، شوية تثخن المرقة، ومن أصبها راح أشوفكم، وألف عافية مقدما. هسه راح نصب شنو هو؟ التشريب، نسيت. أول شي نجيب الخبزات. تعال بس قرب. هسه ضاعوا. شو تقول؟ اخلي الخبزايات اخليها بالمرقة، لو احطها هالشكل واحط الخبزايات. شوف دا اتعارك ويا الخبز. اي احد يريد عركة اني حاضرة، صيحوني واجي اتعارك. اريد الجواب بكل صراحة. هل التشريب خوش زين طيب لو لا؟ يعني لا تجاملوني. هسه تعال. شلونكم؟ هاليوم عيد ميلاد المحروسة. عيد ميلادي، فباسل والولد قرروا يعزموني على مطعم، فراح نروح هسه نشوفه. فقلت اوثق هاي الحادثة همينة حتى تبقى للذكرى. يلا تعالوا ويانا. طبعا هم حبوا يودوني لهذا المطعم لأن كانت أمنيتي أروح له.
شوفوا المكان، شوفوا الجمال. هنا ما قدرنا، ما جابونا لأنه كان أكو يعني عزيمة قاعدة أحد، هاي أي أحد يريد هذا المحل المطعم. كنت أريد أسوي على متناول راين ابني الكبير، بس صارت الظروف، كان أكو كورونا وما قدرنا، حتى حجزت بس ما رهمت، فقلت أنزل لكم إياه حتى أي أحد يريد يسوي عماد مرتب، تناول صغير بدون طبعا دي جي وما دي جي، كلش حلو المكان ومرتب. ححط لكم العنوان بصندوق الوصف. ولي هنا يخلص عندي الفيديو، أشوفكم فيديوهات جديدة ويا عائلتي، عائلة روعة. إن شاء الله الفيديو يعجبكم، تابعونا ولا تنسونا. باي.